الموالية نتعرف عليك، اسمك هذه البرعمة الصغيرة؟ جنان التجاني. جنان التجاني، قديش عمرك يا جنان؟ 9 سنوات. 9 سنوات، الله يبارك عليك. وش من سنة تدرسين؟ أدرس السنة الرابعة ابتدائي بمدرسة نغموش صالح الطاهر. نغموش صالح الطاهر، إذا أنت زميلة عبد العالي، ربي يبارك. نعم، يلا يا جنان، مستعدة؟ نعم. تفضلي للميكروفون للمشاركة، نستمع إليك يا جنان. بعد هذا مع المتنافسة جنان تجاني، رابعة ابتدائي نغموش صالح الطاهر، تتفضل مشكورة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أما بعد، أيها السادة الأفاضل، أيها الأصدقاء الكرام، الكثير منا لا يعلم أن الحيوانات تتعرض لأخطار عديدة ناجمة عن المخلفات البلاستيكية التي تهدد حياتها، حيث تشير الإحصائيات إلى أن هناك ما يزيد على 400,000 كائن من الثدييات البحرية يموتون بسبب تلوث المحيطات بالمواد البلاستيكية. ويتمثل خطر المواد البلاستيكية في ابتلاع الحيوانات لها أو تعلقها وتشابكها فيها، لكن يشكل ابتلاع معظم الحيوانات البحرية لها الخطر الأكبر. ومثال ذلك السلاحف البحرية والأنواع الأخرى التي تتغذى بشكل رئيسي على قنديل البحر، لأنها لا تستطيع التمييز بينه وبين الأكياس البلاستيكية، كما يحدث ذلك مع العديد من الطيور البحرية التي يختلط عليها الأمر أيضا بين أسماك الحبار التي تمثل فريستها الطبيعية وجزئيات البلاستيك. ويتسبب ابتلاع الحيوانات للمواد البلاستيكية في انسداد القناة الهضمية لها وتلفها، مما يؤدي بها إلى تضورها جوعا، فضلا عن إصابتها بسوء التغذية، وبالتالي ينتهي بها الأمر إلى الوفاة. لذا أنصحكم برمي النفايات في الأماكن المخصصة لها، وتجنب استعمال المواد البلاستيكية قدر المستطاع، واستبدالها بمواد تساعد على الحفاظ على البيئة. إذن شكرا للمتنافسة جنان التجاني على هذا الأداء. الكلمة الآن للجنة التحكيم الموقرة لتقييم أداء جنان. شكرا بنيتي حنان، نبرة جميلة طفولية في الصوت، ونصيحة غالية يجب أن نعيها نحن الكبار قبل الصغار. والأجمل كما نلاحظ كيف أن أبناءنا يتنوعون في هذه المواضيع، أخذون من اللغة العربية إلى الوطن، ومن الوطن أخذون إلى النجاح وأساليب النجاح في الحياة، ثم ها هي بنية العزيزة تحط بنا الرحال عند هذا الكوكب الجميل الذي يجب أن يكون جميلا حتى نعيش حياة أجمل، وهو كوكب الأرض. فالنص كان بيئيا، فشكرا على هذا الموضوع المختار، وشكرا للذين أشرفوا على اختيار هذا الموضوع. بنيتي مستقبلك كبير إن شاء الله، وعندك خامات محترمة، والنصيحة التي قدمها زهير ربما أننا نكرسها أكثر ونلح عليها أكثر. حاولوا أبناء الأعزاء، لأني على يقين سأحدثكم حديث الكبار الصادقين. ستأتيكم مرحلة من مراحل العمر تصير فيه الذاكرة غير قادرة على شد النص الجميل، وربما سرعان ما يذهب عنها وسرعان ما يغيب عنها. فأنتم الآن في مرحلة تسمى بمرحلة أن التعلم في الصغر كالنقش على الحجر. حاولوا بقدر الإمكان أن تكثفوا من القراءة أكثر ومن المطالعة أكثر، ولا سيما النصوص القصصية، لأن فيها من المتعة وفيها من اللغة ما يجعل لغتنا جميلة. شكرا بنيتي حنان، أملي كل أملي أن يكون مستقبلك جميلا وطيبا ومباركا إن شاء الله. شكرا للأستاذ ناصر. الكلمة الآن للأستاذ زهير. شكرا لجنان. جنان هكذا ولا حنان؟ جنان. جنان ما شاء الله عليها،
صوتها دافئ جدا، يعني تصلح للأشرطة الوثائقية وتصلح للحملات التوعوية، يعني صوت مؤثر يدخل في أعماقك وتسرب إليها. فمثل هذه الأصوات لو تسقل مستقبلا تكون أكثر تأثيرا حتى في الإذاعات المدرسية، تأثر على التلاميذ، يعني في أنها تبلغ لهم ما تريد دون عناء أو تكلف، فقط تخصها بعض ربما الأسلحة إن لم نقل العتاد والعدة لاقتحام هذه المعارك الحياتية. فهي لابد أن تقرأ جيدا، أن تطور من أدائها في التعليمي والإدراكي، فكل ذلك سوف يأتي مع مراحلها العادية في الدراسة، يعني كل متقدم أكثر. المهم أن الأساس وهو الصوت والأداء عندها، خاصة الوقف، خاصة تنميط طبعا ما تريد إيصاله، في أنها تحبس شوية ثم توصل لك ما تريد، تلاحظ هل وصلت الرسالة إليك بعينيها فتتأكد على سلامة أن الرسالة وصلت، ثم تكمل لتعطيك أكثر معلومات. فهذا الأسلوب أسلوب وثائقي رائع جدا. نتمنى لك كل التوفيق إن شاء الله جنان، وإن شاء الله بالسداد في باقي مراحلك الدراسية. فقط نصيحة ليك جنان وسمعيها مليح منا، أنه العقل البشري خلق رب سبحانه وتعالى كوعاء، كلما وضعت فيه أكثر معلومات كلما استنرت أكثر وعشت أكثر، ليس التعداد العمر بالسنين، ولا عشت أكثر كمفكر، كمبدع، كإنسان نافع، يعني كإنسان تترك أثر طيب. فحاول أنك دائما تملئين عقلك بهذه المعلومات، بالمطالعة، بكل شيء جميل يمكن أن يفيدك حتى تتسع مداركك التثقيفية إن شاء الله. شكرا لك.